أهلا بيكم. النهارده يوم مهم جدا في عالم الشخير، عالم الأنف والأذن والحنجرة. والحقيقة النهارده عايز أقول لكم إنه في ما يسمى بالدائرة المفرغة، أو اللغة البسيطة بتاعت الناس البسطاء. كلمة مهمة أوي بنقولها، يقول لك دوخيني يا لمونة. إيه بقى دوخيني يا لمونة ولا الدائرة المفرغة؟ إنسان بيشخر، طبيعة الحال الأكسجين اللي داخل جسمه أثناء النوم قليل، والنوم ده شيء معقد وعجيب جدا جدا. النوم بيحصل فيه ريكفري لحاجات كتير. النوم بيحصل فيه افرازات لبعض الهرمونات التصحيحيه في الجسم. هرمون النمو بيطلع اثناء النوم. كل البروستاجلاندين مضادة للالتهابات بتطلع اثناء النوم. فالنوم ده وقت ريكفري يعني استعاضه للجسم لحالته الطبيعيه، مهم جدا. ما يعرفوش كويس، ما يعرفش قيمه النوم الا الرياضيين اللي بيلعبوا رياضه. بعد ما تلعب رياضه تبقى مخبوط، ورجلك دي فيها ورم، ودي فيها الم، ودي فيها التواء، ودي في العضله دي فيها شد وبتاع. تاخد دش، هتنام، بعد ما تصحى من النوم هتلاقي حاجات كتيره من اللي حاصله في جسمك اتحسنت. ده لو نومك كويس، لو الاكسجين بيدخل جسمك كويس. اذا ما كانش الاكسجين بيدخل جسمك كويس، ايه اللي هيحصل؟ بصوا بقى، مفيش اكسجين، هتصحى من النوم مرهق متعب، لانه مفيش ريكفري حصل. عضلاتك ما حصلهاش الارتخاء المناسب، لان مفيش اكسجين دخل. فهتقوم عايز تلعب رياضه او عايز تعمل اي مجهود، مش قادر. ما انا ما نمتش، ما استريحتش. والجمله المشهوره، يا اخي انا ما خدتش كفايتي من النوم. انت نمت بقالك 8 ساعات بس ما خدتش كفايتي من النوم. قمت تعبان، مش قادر اروح شغلي، مش قادر ابذل مجهود. لما رحت قعدت على المكتب مش قادر اتحرك حواليا، وخلصت بقى لاني تعبان ومرهق، فعايز اروح بسرعه. مفيش، مش رايح النادي، مش قادر العب. صحابك بيكلموك يلا في حجز كوره، مش قادر. انا ما نمتش كويس امبارح فمروح. انت نمت بس ما خدتش اكسجين كويس. فايه اللي يحصل؟ وزنك يزيد. النهارده هتنام تاني، اكسجين مش هيدخل تاني، فتاني يوم هتصحى تعبان برضه، فمش هتعمل اي اكتيفيتي ولا رياضه، فبرضه وزنك هيبدا يزيد. فالزياده في الوزن هتؤثر على دخول الاكسجين في جسمك، لانها هتتراكم الزياده في الوزن على مسار الهواء، وتدخن اللسان، وتدخن مش عارف ايه، وتخلي المجرى الهواء نفسه فيه مشاكل، والرقبه فيها دهون. فهتلاقي نفسك كمان بتشخر اكتر، ومفيش اكسجين اكتر، ومفيش حركه تاني يوم اكتر، وفي بروتة اكتر، وفي نوم اكتر، وبالتالي كل ده بيخليك بقى تلف في دايره مغلقه زي ما انا قلت في الاول. ودوخيني يا لمونة، لمونة دوخيني. بس هو السؤال، هكسر اصلح الشخير ولا اخسس نفسي؟ ما انا وزني زاد اهو. ولا اصلح الشخير، ولا اخسس نفسي فالشخير هيتصلح، ولا اصلح الشخير فانا هبدا ادخل اكسجين كويس، وبالتالي هبدا اكتيفيتي بتاعتي تبقى كويسه، وابدا العب رياضه، وابدا اخس بقى. اسئله تدور في هذه الدائره المثيره جدا والمخيفه جدا. ضيفي العزيز واحد من يعني القادرين على الاجابه بحرفيه عاليه جدا على هذه الاسئله، القيمه العلميه القديره والاسم اللامع، الاستاذ الدكتور هشام ابراهيم، استشاري الانف والاذن والحنجره، دكتوراه الانف والاذن والحنجره والعلاج بالليزر، وزميله الجمعيه الاوروبيه للشخير وامراض النوم، الاستاذ الزائر بمستشفى رويال كير بالخرطوم. اهلا بيك يا دكتور هشام. اهلا يا دكتور ايمن. منور يا دكتور. اشكرك. قول لي بقى الدايره الوحشه دي نعمل فيها ايه؟ الحقيقه مقدمه مثيره جدا، انا نفس الحقيقه يعني اثرتني جدا بالكلام الحلو ده. لكن هو فعلا الوزن والشخير معادله صعبه جدا جدا جدا، لدرجه ناس كتير جدا بتبقى فعلا وزنها زياده والعجيب ما بتشخرش، وناس بتبقى سمارت وسليم ويعني وزنه 70 كيلو بيشخر جامد جدا جدا وانقطاع نفس. عشان كده الحقيقه المعادله ما بين الشخير وما بين الوزن الزائد معادله شائكه. معادله شائكه ليه؟ لان احنا العيان بيجي لي صاحب الوزن الزائد، اول سؤال بيساله لي، طب ما انا يا دكتور بدل ما اعمل، طبعا بعد ما بكشف عليه وبعمله الفحوصات وكل حاجه واقول له عمليا، اول سؤال يساله لي، طب يا دكتور انا لو نزلت وزني، هل لو نزلت وزني الشخير والخنقه هتتحسن؟ طبعا
ما كنت يعني المفروض الاجابه هقول له لا، لكن انا فعلا الاجابه لا، لان انا لو ما كانش قلت له عمليه يبقى كان اجابتي لا، روح نزل وزنك، لان في عيانين فعلا بتجيلي اقول له روح نزل وزنك، ولما هتنزل وزنك الشخير هيتحسن شويه. هو السؤال ازاي نحكم على المريض ان هو عيان شخير عمل وزن ولا وزن عمل شخير؟ دي الحقيقه ما بتجيش الا بعد لما العين بيجي والعين بنعمله الفحوصات كامله وبنكشف عليه وبشوف مجرى التنفس بتاعه شكله عامل ازاي. خلينا نتكلم كلام علمي. ليه؟ لان انا لو خدت من الجزء بتاع التخصص بتاعي تخصص الشخير، اي عيان هيجي لي وزنه زايد اقول له لا تعالى ده احنا هنعمل لك عمليه الشخير وهتتحسن والوزن هو بسبب الشخير. لكن لا، علميا لا، علميا لازم اكشف عليه الاول، لازم اشوف مجرى التنفس بتاعه شكله عامل ازاي. عندنا كمان المعادله اللي هي بتاعه البي ام اي بالظبط كده، الوزن معامل كتله الجسم بالظبط كده. دي معامله مهمه جدا عندنا عشان اقدر احسب العيان دون اولا داخل تحت اي كاتيجوري من السليب ابنيا او انقطاع النفس، تحت اي، هل هو عيان يعني اوفر ويت ولا نورمال ولا اوبيز، زي برضو المعادله اللي قدامنا كده، زايد وزنه ولا سمنه زياده مفرطه. تمام، واخد بال حضرتك ازاي؟ عشان كده الفحوصات عندنا فحوصات اساسيه بتبدا من الفحص الرقبه، فحص الفم، فحص الانف، فحص الاكسجين، فحص الطول، فحص الوزن. كل الكلام ده فحوصات قبل ما المريض بيخش لي، وبعد كده ابتدي اكشف عليه الكشف العادي، ثم اعمله المنظار. بعد ده كله ابتدي اقول انت محتاج عمليه، وهل العمليه هتنزل وزنك ولا لا. ليه بقى؟ السؤال المهم جدا، هل العمليه الشخير بتنزل وزن؟ ده سؤال مهم جدا. انا مقتنع بالظبط كده. ليه؟ انا مقتنع علميا بيقولوا كده، بيقولوا ان الشخير بيتقال، طبعا مش بيتقال، علميا العلم بيقول ان الشخير بيقلل الاكسجين، وده شيء معروف جدا، مش ما بقاش سر. قله الاكسجين دي بتلخبط لي الهرمونات بتاعه الليبتين والجريلين بتوع الجوع والشبع. عيان الشخير السمين المليان مهما بيحاول ينزل من وزنه ما بينزلش. يقول لي يا دكتور انا بقالي سنتين بلعب في 2 3 كيلو، 120 130 كيلو، وكبيره ينزل 5 كيلو، مش عارف انزل وزن. اقول له طب ما هو طبعا. يقول لي ليه؟ اقول له عشان حضرتك قله الاكسجين ملخبطه لك هرمونات الجوع والشبع، فانت جسمك ما بيحرقش. انت بتاكل، ولكن عشان ما بتنامش كويس، عشان الاكسجين ما بيخشش في جسمك كويس، عشان الهرمونات بتاعه الجوع والشبع ملخبطه عندك، تصحى تبص نفسك تصحى بالليل تاكل، وحتى لو ما اكلتش وزنك ما بينزلش. عشان كده العيانين دول لازم يتعمل لهم عمليه للشخير بعد كده. عشان كده انا ما بقولوش عمليه شخير بس، ده انا اقول له بعد العمليه ما تتعمل انا بلزمك ان انت تبتدي بقى تنزل وزنك بجد. ودي بتبقى وعد مني ان انت بعد العمليه اي محاوله لتنزيل الوزن هتلاقي ليها نتيجه كويسه. ليه؟ وده واكتر مثال على كده ان اول اسبوع من العمليه العيان بيخس له بتاع 7 كيلو لوحده. الاكسجين دخل في كل حته في جسمه، طبعا مع الادويه ومع طبعا قله الاكل شويه في اول 5 6 ايام، ومع الاسترس مع الكلام ده كله بيبتدي الوزن ينزل. في اول 5 6 ايام بينزل له 5 6 كيلو من العمليه. عشان كده انا بقول موضوع الشخير وموضوع الوزن دي معادله معقده محتاجه يعني حد متخصص جدا في حته الشخير، وعشان يقدر يقول نعمل العمليه الاول ولا ناجل ويروح يعمل عمليه تكميم ويرجع لي. الحاله الوحيده اللي بنقول فيها نروح يعمل عمليه التكميم ويرجع لي ان هو اساسا ما عندوش مشاكل في جهاز التنفس، ما عندوش مشاكل في مجرى التنفس، مناخيره كويسه جدا، بيكون شايل اللوز، الحلق عنده كويس جدا، ولكن بسبب الوزن الزائد زياده قوي 120 130 150 كيلو بتقلل لي مجرى التنفس، فغصب عنه لازم يبقى فيه شويه خنقه، لازم يبقى فيه شويه شخير. طب لو احنا عندنا مريض 120 كيلو جاء لنا يعاني من شخير، وطبعا 120 كيلو واضح انها سمنه مفرطه، يعني نقرر له نعمل له الاول الشخير ولا التكميم؟ الاول، لان انا طبعا اكيد 120 كيلو في كثير من الاحوال هيحتاج الى عمليه تكميم. بالظبط. لكن من الاول ده قرار حكيم لازم يتاخد بدقه وحكمه عشان نقدر نقرر الاول نعمل له عمليه ايه. وهنعتبر
ان هو محتاج عمليتين. هنقول ان هو محتاج عمليتين زي ما انا قلت لحضرتك كده. احنا عندنا حالات عنده 70 كيلو وعنده شخير وخنقه، وعندنا حالات 120 كيلو عنده شويه شخير كويس كده ومش محتاج عمليات شخير بعد ما بكشف عليه. احنا متفقين بقى خلاص دول حالتين مختلفتين. لا، الحاله اللي حضرتك بتقولها حاله هو عنده شخير عنده شخير وخنقه وعنده 120 وعنده كيلو. 120 كيلو مسببين الشخير والخنقه. هو السؤال نعمل انهي؟ انا هقول لحضرتك ابدا بمين. انا هقول لحضرتك ببساطه، لو انا عيان دون راح يعمل عمليه التكميم، انا هبدا من الناحيه الثانيه. لو راح يعمل عمليه تكميم، دكتور التخدير اللي بيخدره هيبقى عنده مشكله ايه؟ المدخل الهواء بس دي كفايه. آه. انت عارف حضرتك احنا المركز المتخصص لجراحات الشخير بيبقى من اهم النقاط فيه نقطه التخدير. طبعا مجرى سواء بالظبط كده، سواء كان الطبيب التخدير نفسه على درايه وعلى خبره عاليه جدا بحالات الشخير، سواء كانت الاجهزه المستخدمه، المناظير المستخدمه في حالات النوم العيان بتاع الشخير والخنقه. فهو السؤال، هل انا السؤال المنطقي اللي اي حد بقى يقدر يستنبط الاجابه، العيان ده اخليه يعمل عمليه تشخير واسهل له مجرى التنفس واسهل له مجرى التخدير بتاعه بدون خطوره، بحيث ان هو يوم ما بيفوق من العمليه بيقدر يتنفس كويس؟ ما فيش، لان العمليات الشخير اهم نقطه فيها واول حاجه بتتحسن ليله اول يوم العمليه الخنقه. الخنقه بتروح تمام بنسبه 100%. الشخير بيفضل شويه يتحسن تدريجي لمده مثلا اسبوعين 3 شهر. فانا لما اوقف له الخنقه بعد اول يوم، اعتقد ان هو بعد كده لو راح عمل عمليه التكميم بعد شهر او بعد شهرين الامور هتبقى سهله جدا. ده معناه برضو تاثير الهرمونات الخارجه من فندس المعده المباشر على مجرى الهواء. ده اكيد، اصل ده يعني اول يوم يتاثر وما خسش ولا كيلو لسه. ما خسش. ما خسش ولا كيلو، بس بعد عمليه تكميم ده معناه انه فعلا هرمونات الخارجه من فندس من قبه المعده دي هرمونات سامه. اكيد. اكيد. يعني ده شيء. طب في تجهيزات خاصه يعني مريض اللي داخل ب 120 كيلو او 130 كيلو وتعمل له عمليه، اكيد مش زي ال 60 و65 وال 70. هي انا مش عايز اقول لحضرتك ان حالاتنا كلها فوق ال 100 وال 120 كيلو. حالاتنا كلها كده. فانت حضرتك لما بتيجي تقول لي في تجهيزات خاصه، لا، هو التجهيزات العاديه بتاعتنا ان حالاتنا كلها حالات بتجد الرعايه العاديه اللي هي العاديه بالنسبه لنا، اللي هي الكير زياده جدا في اي مكان تاني. نورت وشرفت وابدعت. ضيفي العزيز القيمه العلميه القديره الاستاذ الدكتور هشام ابراهيم، استشاري الانف والاذن والحنجره والعلاج بالليزر وزميله الجمعيه الاوروبيه للشخير وامراض النوم الاستاذ زائد من مستشفى رويال كير بالخرطوم. نورت الدكتور. اهلا بيك. خليكم دايما مع الدكتور. كنت طبعا بعاني من خنقه في التنفس جامده وانا نايم بالليل. طبعا كنت ساعات بقوم من النوم مخنوق، وكتير طبعا كنت بقوم من النوم مخنوق، ونتيجه كده ما كنتش باخد راحتي في النوم. بالاضافه طبعا لصوت الشخير كان عالي، كنت بشخر بصوت عالي، وكان بيبقى نفسي مكتوم وريقي بقوم ريقي ناشف. وصداع، طبعا صداع جامد. يعني في شغلي طبعا انا ما كنتش ببقى مركز برضو طول النهار، بقى في اجهاد بسبب النوم المتقطع اللي بنامه. في البيت برضو نفس الكلام، الصوت بيبقى عالي، العيال ما بتعرفش تنام، فبضطر انا بقى ابعد عنهم وانام بعيد علشان خاطر ما اثرش عليهم برضو يعرفوا يناموا. كان يعني تعبني طبعا الصوت والكلام ده. هي العمليه فرقت معايا كتير، فرقت معايا في التنفس، بقيت احسن، بتنفس احسن. انا بروح اجري وبروح جيم، فبحس ان النفس بقى احسن. وانا نايم بالليل ما عادش في خنقه تنفس. نصيحه ان اللي يحس بحاجه زي كده يبادر ويروح يكشف، ولما يروح يكشف يروح عند حد متخصص يفهم او يقدر يشخص صح. فبصراحه الاجهزه اللي عنده يعني خلتني بقيت برضو مطمن اكتر. الحاجات دي بصراحه طمنتني اكتر لما جيت عند الدكتور هشام طبعا.